إحدى مآذن المسجد الأقصى المبارك. شرطة الاحتلال حول المائدة. هل الصوت والصورة واضحين أم لا؟ مطعم ولا حالك؟ مش مطعم. ليش؟ الأحد موعدي للتطعيم إن شاء الله. طيب بارك الله فيكم. سنحاول تثبيت الكاميرا إن شاء الله. هاي وين بحطها؟ ورق دوالي. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! لتلك أمة قائدها محمد. يلا يلا بس فيديو. يلا بنات. امسكي شوي بس.
تعال من النوعين. حطوهم مرين والله ما عرفت ما حتى بالكلام. تعال تعال. هذا إلي. أعطي له ما بدي لبن لإلي. اسمع بس ما تعال بدي تفضل الطنجرة. خدي هاي معانا. بس بدي لبن. في لبن صحيح. اعطيني حط لبن. خدي هاي معانا. حمزة حمزة تعال. حمزة تعال. ما هذا يجي وراء. إلي. وين المغرب؟ لا ما عندناش وين الطنجر؟ وين الطنجر المألوفة؟ هذا الطنجرة، هذه الطنجرة خديجة، هذه الطنجرة هاي حطي لي أخليه ورا. خليل صلي على خليل. وانتجت المألوفة كانت حطي طنجرة كثير. هيا يا محمد. يعني هذا عجلان ده. وين يا أخلاق؟ يلا شوية. أنا تعال. أنت أكلت؟ واخد. والبنات تعالي. يلا تعالي. هيك تاكلي؟ يبدأ الأذان. تبدأ الإقامة. يلا يا وين راحت؟ هيني أنا هذه الشباب مقلوبة ها؟ بدك مقلوبة برا بنحط لك. ما بتفرق اي شيء. هي هيني يسلموا. بدك لبن احكيك. الله يجزيك الخير. لا بكفي لا بكفي. الله يجزيك الخير. شكرا. هذا صحني يا جماعة الخير. معالك هذا الإشي حمزة خذ. خلاص هذا هي ماما.